نصرخ بصوت التهليل: السلام لك يا مريم يا أم عمانوئيل. السلام لك يا مريم خلاص أبينا آدم. السلام لك يا مريم أم الملجأ. السلام لك يا مريم تهليل حواء. السلام لك يا مريم فرح الأجيال. السلام لك يا مريم فرح هابيل البر. السلام لك يا مريم العذراء الحقيقية. السلام لك يا مريم خلاص نوح. السلام لك يا مريم غير الدانسة الهادئة. السلام لك يا مريم نعمة إبراهيم. السلام لك يا مريم الإكليل غير مضمحل. السلام لك يا مريم خلاص إسحاق القديس. السلام لك يا مريم أم القدوس. السلام لك يا مريم تهلي الحواء. السلام لك يا مريم تهلي اليعقوب. السلام لك يا مريم ربوات مضاعفة. السلام لك يا مريم فخر يهوذا. السلام لك يا مريم أم السيد. السلام لك يا مريم كرازة موسى. السلام لك يا مريم والدة السيد. السلام لك يا مريم كرامة صومائيل. السلام لك يا مريم فخر إسرائيل. السلام لك يا مريم ثبت أيوب البر. السلام لك يا مريم حجر الكريم. السلام لك يا مريم أم الحبيب. السلام لك يا مريم ابنة الملك داود. السلام لك يا مريم صديقة سليمان. السلام لك يا مريم رفعت الصديقين. سلام لك يا مريم خلاص أشعية. السلام لك يا مريم شفاء أرميا. السلام لك يا مريم علمي حزقيا. السلام لك يا مريم نعمة دانية. السلام لك يا مريم قوة إيليا. السلام لك يا مريم نعمة إليشع. السلام لك يا مريم والدة الإله. السلام لك يا مريم أم يسوع المسيح. السلام لك يا مريم الحامة الحسنة. السلام لك يا مريم أمي ابن الله. السلام لك يا مريم التي شهد لها جميع الأنبياء وقال هو ذا الله الكلمة الذي تجسد منك بوحدانية لا ينطق مثلها. مرتفعة أنت بالحقيقة أكثر من عصا هارون. أيتها الممتلئة نعمة ما هي العصا إلا مريم لأن مثل بطليتها